السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعينا الكرام أينما كنتم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم مشينا لمدينة بني نصار وبالضبط عند فران المامونية اللي كاين في شارع عقبة بن نافع. غادي نوريه لكم في المنتصف ديال هذا الفيديو الا خليتو، الا بقيتو معنا وغادي تعرفوه بالضبط المكان ديالو و localisation ديالو فين كاين بالضبط هذا الفران ديال المامونيه. فران المامونيه اليوم اللي استقبل واحد الشركة عالمية ديال les produits ديال les pastels، ديال الحلويات، اللي هي سوفاديكس، شركة بلجيكيه. المامونيه اليوم استقبل جوج ديال الاشخاص من الخبراء ديال هذه الشركة البلجيكيه سوفاديكس او الشركة العالمية واللي مختصة في les produits ديال الحلويات بجميع اشكالها، لا المملحات ولا الحلوى الحلوة يعني السكريات. هذا الفريق هذا اللي حط الرحال بفران او مخبزه المامونيه من اجل تجربه عدد من les produits العالمية واللي معترف بها من طرف عدد من منظمات الصحة على مستوى العالم، واللي كاين مخبزات قلال على مستوى التراب الوطني المغربي اللي خدموا مع هذه الشركة هذه. اليوم كما قلنا حطوا الرحال بمدينة بني نصار على الحدود مع مليليه المحتلة وبالضبط فران المامونيه. غادي نتابعوا هذا الفيديو وغادي نشوفوا الشكالات اللي حضر لنا هذا الفريق وغادي نشوفوا الجمالية ديال المنتوجات اللي تخدمات بهاد les produits هادو اللي جايين لنا من بلجيكا من عند سوفاديكس. وطبعا غادي ناخذوا هاد الجوج ديال الخبراء باش يعطيونا شروحات اكثر ويوصلوا لكم ال message بالطريقة ديالهم، يشرحوا لنا على هاد ال produit ديالهم ديال سوفاديكس اللي جاينا من بلجيكا واللي خدم مع مخبزات قلال على المستوى الوطني. اما على مستوى اقليم الناظور فيمكن هذه ثاني ولا ثالث مخبزه اللي كيخدم معاها هذا الفريق هذا. خليكم معنا ونتابعوا الشرح بالتفصيل من عند هاد الجوج ديال الخبراء ديال شركة سوفاديكس. وقبل ما نمشيو عند الخبراء ديال سوفاديكس، ها الفران بالضبط فين كاين، ها شركة او ها شارع عقبه بن نافع، ها الفران ديال المامونيه، مخبزه المامونيه en face اللي معروفة ولكن ما فيها باس نوريوها للناس اللي ما كيعرفوهاش، خصوصا اللي من خارج مدينة بني نصار، اللي من فرخانه واللي من الناظور، سلوان، العروي ومن عدد من المناطق المجاورة لمدينة بني نصار. تحياتنا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وشكرا بزاف. مخبزة المامونية عند الأصدقاء ديالنا السي الحاج، بدعوة كريمة أننا جينا عند السي الحاج هنا على أساس كما كتعرفوا المامونية كانت واحد المخبزة قديمة بزاف وحافظت على واحد la gamme لمدة طويلة، ودابا التغيير يعني لمسوا بأن التغيير خصو يكون. هذاك الشيء علاش أنهم طلبونا كحنا كشريك ديالهم باش نجيو نديروا معاهم واحد اللمسة واللي هي ديال التجديد. donc حنا بالنسبة لنا حنا شركة سوفاديكس بيراتوس هي شركة بلجيكيه الاصل اللي تاسست من 1919 واللي كنديروا جميع les produits ديال الشوكولا، ديال la pâtisserie، ديال la viennoiserie وديال la boulangerie. donc حنا الرائدين سواء في المغرب هنا ولا حتى على المستوى العالمي بالجوده. وعندنا حنا les techniciens اللي كنزوروا les clients بحال السي الحاج ديال المامونيه وكنحاولوا معاه نعطيهم ديك الخبرة ديالنا نتقاسموها. كما كتشوفوا اليوم حاولنا نديروا واحد التشكيلة جديدة ديال les gâteaux ديال la viennoiserie اللي نبدا لكم هنا بانه حاولنا نديروا واحد التشكيلة ديال الصيف اللي هذه سميتها délices d'été اللي كتعطي واحد l'envie بانه اللي فيها les fruits، تعطي l'envie باش تاكلها. الاخرى انها trois chocolats المعروفه، gâteau classique trois chocolats فيها ال chocolat blanc، noir واللي حاولنا نديروا هنايا les flans، les flans حتى هي اللي à base ديال ال fruits لان كما كتعرفوا الصيف. هذه واحد الكاطو اللي هي gâteau mariage حاولنا كنديروا فيها ال crème mousseline، nougat et tout ça. كاين هنا كاطو اخر اللي هو caramel. donc بالنسبة les autres ce sont كاين سنيكرز، كاين nougat، كاين اوبرا. من بعد حاولنا السي عادل اللي هو الصديق ديالنا اللي غنقدموا لكم اللي غيهضر على la viennoiserie اللي هو اللي كيبتكر فيها تبارك الله. تفضل سي عادل. السلام عليكم، معكم عادل من la société سوفاديكس بيراتوس. اليوم حنا عند المامونيه في بني نصر. اليوم غادي نقدموا لكم la gamme جديدة ديال la viennoiserie اللي كتشكل مع les danish ب les fruits، les galettes بال pomme وال crumble. عندنا les danish بال mangue وال chocolat، عندنا البريوش ديال الزبده، عندنا هاد les tresses اللي داروا la crème pâtissière وال chocolat و les fruits، ودخلنا واحد ال pain chocolat جديد. كما كنعرفوا ان ال pain chocolat كاين pain chocolat classique neutre، اليوم درنا pain chocolat بالزرع والنخاله. اللي هي هادي. عندنا les pains suisses ب la crème pâtissière وال chocolat، عندنا les brioches بال framboise، عندنا les tresses ب l'abricot، عندنا هاد ال pain choix اللي كيتخلط ما بين les fruits secs و la crème، وعندنا بواحد البريوش pêche بلا ديال المشماش. هاد ال viennoiserie اللي درنا اليوم à base ديال واحد mimétique ديال Sofadex Puratos. Mimétique كتمتاز ب la qualité ديالها في le goût، في ال feuilletage وفي بزاف ديال الحوايج، في les produits finis كما كيبانوا لكم. داكشي visuellement كيكون ال feuilletage باين، التوريقه باينة مزيان، le goût كاين طالع، la qualité ديال le goût. هذه هي التشكيلة اللي قدمنا لكم اليوم ان شاء الله، ومازال الجديد ان شاء الله. مرحبا بكم.